لا اله الا الله محمد رسول الله. ما تحاولوش تركبوا معناتها على اولاد الجنوب واحد وعلى فك الاعتصام باللغة ذي، وتحبوا معناتها تعملوا لهم بلبله، تحبوا تقسموهم ولاد تطاوين، هذا قال ايه هذا قال لا. لا، كلهم كلمة واحدة باذن الله. يا علام العار، يا معز، يا بن غربيه، قبح الله وجهك. فهمت كيفاش؟ وكوزير الشغل ما تحشمش على روحك، فهمت؟ ماشي لولاد تطاوين للولاية بسروال جين وفي البلاطو تحضر ب costume. قداشكم منافقين، فهمت؟ اما تبقينا باذن الله الرخلاء، فهمت؟ و message معناتها صغير رئيس الجمهورية الباجي قايد سبسي، فهمت؟ يا باجي قايد السبسي، تو الاعتصام هذا عنده presque شهر وواش، استغفر الله سامحوني، ما عملتش حتى خطاب، ما عملتش حتى ندوة صحفية. معناتها كلامك يا هذا في النافخات زمرا. اتق الله، اتق الله يا رسول الله، غريبة فيكم اقسم بالله، فهمت؟ يا ولاد تطاوين، يا نفطة، يا توزر، يا الجنوب بصفة عامة، انتم راكم احرار، فهمت؟ ومعناتها في سيدي بوزيد والكلكم الكلكم والقصرين وقفصة كلها رديف وكل شيء، كل شيء، فهمت؟ بإذن الله إلى الأمام سر والرخلاء، والسلام عليكم. وشماتة في إعلام العار، ومعاش مع اغزلي خلف قناة اسمها هذيك الزيتونة، ما تستعرفوا بحتى قناة أخرى. قناتكم هي الفيسبوك والباجات متاع الفيسبوك تاع ال admin هذوكم اللي يوصلوا صوتكم. راهو في اوروبا كاملة، صدقني اوروبا كاملة لا تتبع اعلام العار في تونس، يعرفوهم كذابه ويجيبوا في الاخبار الزيف، الكلها جايبين مترجمين ويتبعوا في الصفحات الفيسبوكيه ذي، فهمت كيفاش؟ شنية صار في تطاوين، شنية صار في قفصه، شنية صار في القصرين، حاطين مترجمين ويفسروا لهم فك العباد اللي تعمل في السيكونسات وفي الفيديوهات. يعني ما تثيقوش، مش مثيقين فيكم اعلام العار باش نثيقوا فيكم نحن. طز، السلام عليكم.